الحق وأهله. اللهم اغفر ذنوب من مضى ومن بقي منهم، اللهم سلط من بقي منهم على عدوهم، وشد على قلوبهم، وقوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمع بهم الشمل، وأعنا وإياهم على طاعتك، وانصر سلطاننا، إنك أنت السميع العليم. وصل اللهم وسلم وبارك على رسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من شاء يصلي ومن شاء على هواه.